مساء الخير عليكم، معكم تيما بوزي. ان شاء الله تكونوا بخير. نهار جديد mais بصح وصفه ماشي جديدة. اليوم ان شاء الله راح نوري لكم برك النوع الثاني اللي شكلته من الحلوة تاع الفرماج. كنا قلت لكم باللي هاد la pâte قسمتها على زوج. النوع الثاني درتهم des cigares، voilà. صدقوني la forme تاعهم بزاف شابه. درت حربوش، قسمت الحبة طول تاعها هو 7 سنتيمتر، كيما تقدروا تنقصوا من الطول ديالها حتى 6 سنتيمتر. voilà يجيكم، شوفوا الشكل تاعها كيما les cigares. هذا مكان يعني تشكيل تاع هاد الحلوة بزاف ساهل. درت تشاراك فيريرو ودرت هاد النوع هكا باش نتوما تاني تنوعوا في الحلوة ديالكم. voilà سهلة مهله. هنايا دوك ما بقى لي غير نديرها. Bien sûr la pâte حنخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف parce que خدمتها معكم من قبل. نديرها في سنيوه فيها papier cuisson ونخليها طيب على نار قليله كما قلت لكم، ونجي نغلاسيها بالشوكولا. تاني حبيت نقول لكم حاجة، ولا حبيتو تعتمدوا هاد la forme يا البنات، يعني سيجار في 250 غرام ديال المارغرين راهي رايحة تخرج لكم حوالي 50 حبه. تاني بالنسبة للتزيين تقدروا ديروا فيريرو، يعني شوكولا مع كاوكاو، وديروا تغلاسيو الحبة، ولا ديروا كيما انا درت chocolat au lait وفيها شوكولا بيضاء، يعني خرجت بزاف شابه بزاف classe. هذا هو المصطلح اللي حبيت نقوله لكم. Voilà نكمل نديكوريها. Bien sûr بعد ما تنشف هذيك ال chocolat au lait ندير خطوط بالشوكولا البيضاء، ولا حبيتو كامل ديروها في الكيسات bien sûr راح يولي شكلهم بزاف شباب. كان هذا النوع الثاني اللي قلت لكم عليه، ان شاء الله يعجبكم. ديروه يا البنات بزاف classe شباب اقتصادي راقي. هنايا بعد خلاص راح نحيها. حتى نوعية الشوكولا تلعب دور، ولا حبيتو تتحصلوا على حبة كيما دياولي. هذه هي، ان شاء الله تعجبكم. انا ما بقى لي غير نقول لكم تلاقاو في فيديو اخر في وصفة اقتصادية واحدة اخرى. هذا ما كان، تبقاو على خير، دعوة خير.